صباح الخير جوجي ونايا. كيفنا اليوم؟ مش أنا. محمسين لفيديو اليوم؟ اليوم أول مرة حنحلق شعرات ال baby نايا. جودي and كايا family. صباح النور نونو. صباح الخير. كيفك اليوم انت؟ منيحة. انت بتعرف شو بدنا نعمل اليوم؟ شو بدنا نعمل؟ اليوم بدي احلق شعرات نايا. مثل ما اتفقنا بنحلق شعراتها بيطلعوا اطول اطول، بس هلا قبل ما نبلش الفيديو، لانه بدنا نبلش بالترويقه، قبل الترويقه شو ما نعمل؟ بدي اشوف ردة فعلها على المكنه. okay. لنشوف اذا بتخاف منها ولا لا، وبنرجع بنحلق لها بعد شوي. انا بخاف. خليك هديها شوي، شوفوا شوفوا شوفوا. بشيل راسها. يي شلت لها شعرها. كيف صار شكلها؟ هيك بدي احلق لها اليوم، وبدكم تشوفوا الفيديو الاخير لتشوفوها، okay؟ حطوا like وحطوا اشتراك قبل ما نبلش، صحيح يا كايا؟ حزروا شو ترويقة اليوم يا جودي وكايا؟ مش dog، شو dog هيدي؟ hot dog يا بابا، hot dog. في فرق بابا حبيبتي، في فرق بين ال dog وال hot dog، بدنا نتفق، okay؟ هي قصدها hot مع dog بيعملوا hot dog. يعني hot dog، شو يعني hot dog؟ يعني كلب سخن. كلب سخن. اليوم انا حكون الشيف بالبيت وانا حاعمل ال hot dog كلهم كلهم، جاهزين؟ okay okay okay. نورسان family، حب، شغف، طاقة ايجابية. واخيرا خلصوا ال hot dog، تفضلوا هيدا احلى ساندويش hot dog، اهلا وسهلا بمطعم. بدي جبنة. جبنة؟ تفضلي، وهيدي جبنة. شو بدك غير الجبنة؟ ايه هيدي. نوع تاني جبنة، يلا نوع تاني جبنة. حس. خس يعني حس، okay وهيدا حس. بدي مايونيز. مايونيز، تكرم عينك ندعمها مايونيز. مع كاتشب. مع كاتشب، وهيدا كاتشب، تفضل. بدي بس بدي شيء. كيكي شو بدك؟ لا. هيدا. hot dog، شو بدك؟ جبنة؟ هاي جبنة. جبنة تانية، يلا. صوص؟ خلص. ولا شيء؟ تفضلي. وهلا صار دور انا اعمل ال hot dog تاعولتي، حاعملها بس hot dog، حاعملها بس hot dog و cheddar cheese. Yummy. واعمل معها هيدا الخردل. Yummy. شوفوا هيك خردل، وحط معها مايونيز. اوه واكل ليكو، هاي هي ال hot dog تاعولتي. جوجو كايا شو رايكم بال hot dog؟ كثير طيبة. كثير كثير كثير؟ ايه. قد بتعطيه على 10؟ حتى من 10. وانا كمان بعطيه 10 من 10 يا دودي، وبنصحكم تجربوها. يلا روحوا قولوا لماما جيبي hot dog يا ماما واعملي لنا اياها hot dog بالبيت هلا. جودي كايا جودي كايا روحوا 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 هلا بتفيقوها. نامت نيني، نحن هلا خلصنا ترويقه وجودي كايا عم بيلعبوا مع بعض كانوا حيفيقوها. وانا شو جبت لكم يا حلوين؟ جبت لكم هيدي ال giant bubble، وجبت لهم هاي الخيمة يركبوها قبل ما نحلق. جاهزين تركبوها معي؟ شو رايكم؟ هاي خيمة كثير حلوة، ليكوا شكلها. طلعوا شفتوا شكلها؟ شو بدنا نعمل قبل، ال bubble ولا الخيمة؟ Bubble. شو رايك انت يا كيكي؟ الخيمة؟ ايه. طب اذا كيكي الخيمة وجودي ال bubble، لازم تعملوا حجره ورقة مقص. Okay. خشرة. مش خجرة، لحظة لحظة، مش خجرة، حجرة. يلا. خشرة ورقة مقص. خسرتي يعني الخيمة. برافو كيكي، يلا الخيمة، تعالوا نفتح الخيمة ونركبها. هوهو. جودي وكايا جاهزين تشوفوا أكبر خيمة بالعالم؟ ترى شو بك يا بابا؟ ولا انه بقلبها هالاشياء. شوفوا هالاشياء، قلبها اشياء عامين. Wow كبيرة. ياي يي والله ما تخيلتها هالقد كبيرة. ياي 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 بيساعوا فيها جودي وكايا وماما كمان. ايه لحظة بس نركبها. هلا حسن ونور بسبطونا الخيمة. حسن شو مش حالك؟ شو مش حالك؟ ايه عم بركب لك اياها، يلا حتخلص. شو انا بالمول اللي مستحيل شبل الخيمة عملت كتلت عليها وشبت. لحظة فرجيكم كيف بابا بركبها من هون. وين بعد في من هون يمكن؟ لا من هون. دودي. شو hi كيكي. مش هون مش هون. وين عليها ترى كيف بدي اطلع؟ وين الباب؟ هي الباب هي. واخيرا خلصت لكم الخيمة. شو حلوة طلعت، كثير حلوة وكبيرة، ما توقعت تكون هالقد كبيرة عن جد. جودي تعال فوتي بقلبها. فوتوا فوتوا بقلبها. يلا فوت فوت. شوفوا جودي كايا هلا بالقلب الخيمة تعالتهم ما احلاها. بدنا نظبطها هيك، نحط لها اشياء محددة. ايه وبشوفكم بالفيديو الجاي بس تزبطوها. ايه okay يلا اطلعوا هلا نعمل حلاقة، يلا صار وقت الحلاقة يا حلوين. جاهزين نونو؟ حنحلق اول شيء لجودي وكايا، نرجع لنايا. شو رايك اليوم؟ okay كيف حيكون؟ حيكون حلو يعني. اكيد حلو. بس ما تقصوا ليون على الصفر. بدي شيل كل شعراتهم لجودي وكايا. لا لا شايف بابا نسى هاي، لازم نروح نشوفه وين اللي يحملنا هاي. ايه يا بنات بابا نايم جوا، تعالوا نفيقوا ونصرخ بابا، بيفيقوا بينقز. يلا تعالوا يا بنات، 1 2. بابا شوفي شوفي نسينا هيدي، نسينا هيدي. جيت جيت، يلا تعالوا نسويها، تعالوا نسويها. يلا. مين متحمس منكم لأعمل له بالون فوق راسه؟ انا انا انا. انت؟ لا. ليه هلا بتشوفيها بتنبسط فيها؟ انا وصغير كنت انبسط روح على السيرك لشوف هولي. هلا هلا اجى السيرك لعنا. هلا انا جوجو ال clown حكون. لحظة طولوا بالكم. هو ما لازم يكون هيك بالزباله، بس هلا انا عم بعمل لكم show. يلا جاهزين؟ طلعوا، شفتوا هذا الدواء السحري؟ ايه. شوفوا شوفوا شو حاعمل فيه لهذا الدواء السحري. تعالوا نقعد هون، ها اقعدوا هون لانه هي حلوة بالشمس اصلا. ونحن هلا عم نعمل لكم show كثير حلو. هيدا ال show حلو كثير لانه في بقلبه سحر. جاهزين تشوفوا السحر رح يصير هلا؟ wow. قعدنا جودي وكايا هون لتشوفوهم. جاهزين؟ okay. شوفوا ردة فعل كيكي ودودي. okay. لا لا مش هيك، تعال تعال، وين هربتي؟ هذا بالون بالون. هي شو لازم اعمل هلا؟ هلا لازم تعملوا بالون. اكبر بالون شفته بحياتي. تعال شوف. لحظة لحظة، لا لا انا بدي اعمل. تعال تعال شوف شوف. هلا جودي بدها تجرب مرة وكيكي بدها تجرب مرة. okay يلا. اعمليها 1 لفوق بسرعة. 2 3. wow. هلا كيكي 1 2 3 go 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 كيكي. برافو. انا بدي اجرب، يلا، انا هلا بدي ماما اجرب. جرب. ماما تعي جربي. حبيت اجرب. يلا يا ماما نونو جربي. 1 2، لحظة رح امسكها صح. 1 2. ما زبط ليه؟ لحظة لحظة نجرب، لحظة. بعد معك محاولة واحدة بس. 1 2. wow شو حلو. شو ما لحقنا نشوف. screenshot. نيني القمر فاقت وبدها تجرب البالون لاول مرة، بدها تشوف هلا بدنا نشوف ردة فعلها. جاهزين؟ يلا. يلا نورسان family. 3. wow ما طلعت نايا. غسلي عينك، روح غسلي عينك، روح غسلي عينك، غسلي عينك بسرعة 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 بسرعة. غسلي عينك، قربي قربي، غسلي عينك، تعال تعال تعال، عينك عينك. انا بديك انا بسرعة بسرعة الصابون هيدا. غسلنا لها عينها هلا لدودي، كانوا فايتين بعينها الدواء ومش الحال الحمد لله ما صار شيء. هلا بدنا نرجع نشوف ردة فعل نايا لانه ما شفناها اول مرة، طلعت لهونيك. يلا يا نيني جاهزة؟ ركزي يا نيني معنا، ركزي. 1 2 3. wow عم بتشوف عم بتشوف عم بتشوف. انبسطت. تحمست تحمست. هون هون هون. يلا هلا صار وقت الحلاقة، قوموا نحلق. مين بده يحلق اول شيء اول كون؟ لا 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 لا، ما حخبركم، حنعمل قرعة، حنعمل قرعة. جاهزين؟ يلا قوموا نحلق، قوموا نحلق يلا. شوفوا يا حلوين، نونو عم بتلبس البلاد عشان نصور وكل شيء، بس ليكو الطقس برا. هلا كان في شمس ولا كان في شمس، شو صار؟ ليش هلا قلبت غيوم يا بابا؟ شو صار بالدنيا؟ هلا كنا 2 minute قلب الطقس كله باسطنبول ولا؟ شو هذا؟ سبحان الخالق، سبحان الله. ليكو الشتا، ليكو ليكو ليكو. وهيدا بابا حسن جهز العدة كلياتها هون، وهول الورق مكتوب عليهم اسامي البنات لنعمل قرعة. واخيرا حنبلش نعمل قرعة لنشوف مين بدنا نختار. يلا. انا بحس اعمل هيك هيك هيك، بختار هاي. اسم مين؟ جاهزين؟ مين اسم مين اسم مين؟ 1 2. جودي! اول وحده جودي بدها تحلق معنا اليوم. اهلا وسهلا demoiselle، شو اسمك؟ جودي. جودي، عاش الاسامي، حلو اسمك والله حلو اسمك. من وين حضرتك demoiselle دودي؟ انا من لبنان. بتحبي لبنان؟ ده طبعا. ايه. Demoiselle جودي؟ Yes. شو اسم اخواتك؟ كايا ونايا. بتحبيهم؟ ايه. هاي هي نايا؟ ايه هي. هاي هي نايا المهضومة؟ نايا تحت. اليوم انا احلق لك شعراتك، اليوم انا احلق لك شعراتك يا حلوة، جهزي حالك. شفتوا شعرها؟ هلا نحن حنقص، okay؟ ها. حنبلش قص من هون. Wow. هون هيك. Okay demoiselle جودي شرفتينا، اهلا وسهلا فيك تيجي لعنا وحاعمل discount لإلك وللمتابعين تاعولاتك، okay؟ 50% اللي بيجي من قبلك. يلا سلمي على الماما والبابا. اهلا وسهلا demoiselle كايا، شو بتحبي؟ فوت ايدك هون please. كيف بتحبي اقص لك اياهم لشعراتك؟ كثير ولا شوي؟ واي. شوي؟ بتكرم عينك. انت شو اسمك؟ اسمك كايا؟ طلع فينا. قد ايه عمرك؟ انت قد ايه عمرك؟ انت عمرك 2 ايه. ونص؟ حبيت ديو. والله اهلك بيعملوا لك يعني كل مرة happy birthday to you؟ ايه. برافو. كيف بدك هلا قلتي لي قص لك شوي، مزبوط؟ اهلا وسهلا. حنقصهم هيك، وهي قصينا شوي من شعرات كايا، okay؟ هلا حنروح لورا، وهالقد بدنا نقص من شعرات كايا اليوم. تفرجوا على كيكي القمر، شوف الغرة. اطول حسن، اطول اطول. هلا بس تنشف تطلع قصيرة. Okay شوفوا، خليك شوي لعدل لك هيدي اللي هون ميل، please ما تحركي، please ما تحركي. وهيك بنكون نحن عملنا لها طلع فينا يا كيكي احلى قصة لكيكي القمر. شوفوا ما احلاها مع غرتها. شو رايكم فيها؟ Wow. شو رايكم بالحلاقه؟ هاي كيكي القمر. وهلا رايحين نعمل حلاقه لنايا. جاهزين؟ 3 2 1 جو. هلا صار وقت نيني، انا كثير محمس وكثير خايفين بنفس الوقت. حطوا لها like، حطوا لها اشتراك اذا وصلتوا لهون لنشوف شكلها اخر شيء كيف حيصير. يلا. Okay نحن ليه عم نشيل لها شعراتها؟ عشان يرجع يطلع شعر اسمك. جاهزين؟ شوي حسن، شوي شوي. ما فيني اقرب هون لانه بعده راسها طري. ليه ليه يا اختي؟ شعراتها كثير صعبين لانه بعده راسها رقيق. ني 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 يو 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 يو. شوفوا يا حلوين كيف صار راسها لنايا. بعد بدها شوي، بعد بدها شوي، بعد في شوي هون ما عم تخليني شيلهم، عم بتعيط علي، عم بتقلي خلص بابا روح روح، خلص بابا. Okay sorry sorry، حوقف حوقف هالقد بكفي يا بابا. Okay sorry sorry شعراتي حبيبتي حبيبتي حبيبتي، ما تزعلي خلص، ما ما بدي بقى شيء، ما بدي بقى شيء، خلص. تعي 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 تعي. ايه ايه معك حق، معك حق، معك حق. انت السبب. خلص رضيتك، خلص قبلت. قبلت؟ Sorry. Sorry sorry. Okay قبلت يا فرني. نعيم نعيما نعيما، خلصنا خلصنا يا حلوة نعيما. بكره بيطلع شعر احلى واحلى واحلى واحلى. يا ضحكي ضحكي. لا لا ما تبكي، لا لا لا. لو فكرت حالك لا لا. ضحكني. لا لا لا. تعي لقلبها لماما، تعي تعي. روح تعي الماما روح. تعي تعي تعي، شوفوا شعراتها يا بوي شو حلوين صغار. انت خلصنا المهمة، تعالوا مسحكم. مين بده يقص شعراته؟ ولا حدا، كلنا حنهرب. تعالوا هون، تعالوا هون، تعالوا هون، تعالوا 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 تعالوا. نور سام family، شو رايكم بقصة جودي وكايا؟ حلوين كتير، حبيته منكم. High five اذا حبيتوا، وانتم اعملوا like اذا حبيتوا قصة جودي وكايا. ومين بده يشوف نايا؟ كلنا. كلنا بدنا نشوف نايا. جاهزين؟ 3 2 1. شوفوا كيف نايمة. هيك. هيك صارت شعراتها. يلا بيطلعوا يا نونو، ما تزعلي بيطلعوا. شوهتها. لا ما شوهتها، انتوا اكتبوا لي. بنت صارت مبينة صبي. اكتبوا لي اذا عندكم كمان اخوه بالبيت وحلقتوا لهم شعراتهم عشان يرجعوا يطلعوا. نحن هيك عملنا بجودي وهيك عملنا بكايا كمان. إيه. وهيك طلعوا شعراتهم اسمك واحلى. وجودي وكايا بحبوكم كثير. ونحن هلا وصلنا لاخر هيدا الفيديو، وان شاء الله يكونوا انبسطوا جودي وكايا بالقصة. ما زبط لانه متشكلكم انه تابعونا. نتشكركم. ناصر family حسن شورت حيلا شو. تابعونا على الكل، على كل قنواتنا، حنحط لكم اياهم هون هون هون. روحوا اعملوا search واعملوا subscribe. اكيد. صحيح؟ subscribe، like و share، ما تنسوا لايكات كثير. نورسان family، احنا بنحبكم كثير، وهون بنكون خلصنا هذا الفيديو. ان شاء الله بنشوفكم بفيديوهات احلى واحلى ولقدام. ونشوفكم بالفيديو جاي. bye bye. bye. كي كي كي، بوسي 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 بوسي.